لك هذا نايم. اي والله. لك طب انت. لا انت فوت، انت طب انت قاعد. لا فوت، انا خاف. تفوت فوت، يلا انا حروح وانت تعال قبلي. كافي خاف معاك، كافي خاف. ايش فيك؟ انا حروح. يابا اخوي السبع، اخوي السبع. يا رب دخيلك استر يا رب، ان شاء الله بكلمتين يتقشمر. اقول لك ليش ما تروح انت؟ يا ولد تمشي تمشي روح، هسه انا جايك. انت مو اكبر مني وتشمر علي بالمدرسة. هاي يابا شنو شقه وياكم. جدي يلا انا رايح. لك يلا قاعدين يا محمد، تسكت. لك قاعد اسكت يا محمد. لك روح قاعدة هون، يلا بسالك قاعدة. اسكت، قاعدة يا محمد، قاعدة. روح بسيطة، ما قاعدة. شنو هذا؟ حلم؟ لا لوري، هذا لوري. لوري. لا على صباحتك ايش سويت؟ اذا اتصل لك صح يا جفون. اقول لك بتجيب الموزه. يا موزة؟ هاي الموزه عندنا دراسة يا بنت، عوف الدراسة وجيب الموزه من الدراسة. لا تصير شعر بشعري براسي. اوف اوف. تريد موزة مو؟ طب. تريد موزة يعني؟ اي اريد. يلا مد ايدك، غمض عيونك، خذها. ما شاء الله عندك كامل، انا اريد موزة واحدة. تاخذها كلها، يلا عليك. لك اطفال. تعال بسرعة، تعال تعال بسرعة. تعال. والله فكرته، والله فكرت. تعال. لا. تعال يا ماما، انا الحق الله. لا امنا دزتنا قالت لنا روح اخلي اخوكم قريكم. ايوه صدق. هسه خوش قريكم. تعال اقعد هنا، اقعد هنا بسرعة. هسه خوش حقريكم، خوش قرايه. لك انت صار لك ساعة، صار لك ساعة تسوي رعونيات وخبالات. خبلتني خبلتني. هسه حدرسكم خوش دراسة. تعال. ايدك ترى اقول لابوي اقطع عنك المصروف. طز بالمصروف، تعال الدلاغ. اوقف، ترى اقول لابوي خليه يمنع منك سوق سيارة. طز بالسيارة، تتعالوا اثنيناتكم. اوقف، ترى اقول لابوي يقطع عنك النت. طز بالنت، اكنك على الموبايل. لك هسه استحقيتوا الكتلة الاصلية، تتعالوا. حاول 12 مليون، على من تخابر؟ هذا واحد صديقي. واحد صديقك، اخذت الرقم وخابرت عليها طلعت بنية. زين منين اخذت الرقم؟ من تليفونك كان على الشحن. ومنين عرفت الرمز؟ حبيبي استخبارات. ايش قد نهاية الرقم؟ 120، واي حركة رقم يم ابويا. زين بيه ما يصير؟ لا ما تحشيش. لا اكسر. زين يصير اقرا فد شوية؟ ايه. يلا قوم جيب الكتاب. خلينا نشوف المنخر اول واحد. قالت خاله روح للباله بتجيك صار 1 2 3 4 5 8 9 10. اليوم عندك علوم؟ قد مستحقون والست ام كلثوم. يا ست الحبايب، ست الحبايب يا ام الحنان، يا ست الحبايب، يا ام الحنان، يا ست الحبايب. الرقم. لك انت خالك كلك بالرابع ابتدائي. والله اشتاقت الخالة علاء، ما خدتك على خلاء. تعال تعال يا خلائي هذا، وانت يا خالة علاء، انت مين خالة علاء؟ انتبه وياي بالمادة. خلينا نبدي. انت عندك تمارين مو؟ اي والله كل يوم نسوي الصبح. هيجي 1 2 1 2 1 2 1 2 3 4 3 4 3 4. من ماذا تتكون الكثافة؟ يا ذكرت بالكنافة. انا اعرف من تتكون الكنافة، من جبن وشعرية وشيرة. اليوم احرق العشيرة. رقم. أين تتواجد الزواحف؟ تتواجد الزواحف عموما في المجتمع، خصوصا في الفيسبوك والحلة والزوراء. قوم يا صح. طيب الكتاب مالتك؟ الكتاب الخامس؟ ايوه، عقلي يابس والبس محابس. لقب. انتوا الياي ولا انتوا واصلين؟ ولد محمود هذا اعتزل. استغفر الله يا رب. وصلت حتى بعد. وصلت حتى انت بعد مو نحترم. الرقم. كرقم اتصلتوا بسرعة وتدخلون عليه وتسوون نكاحة، شنو انتوا ها؟ شنو انتوا؟ شنو انتوا؟ ها؟ وهذا الرقم صار لك ساعة خابصني بيه. وهذا الرقم. شق يلا. بعد بما تهددني. تعال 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 تلا. الرقم مو؟ الرقم ايش قد نايتوا بالاخير؟ 120 مو كل واحد 120 ضربه. كلب واحد. قوم يا رقم هذا، خل ارجع انام. ثولتوني. يلا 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 قوموا قوموا. ثولتوني ثول ما قاعد تستهمون. يلا يلا يلا. واجهالكم ما اشوف انا زين. خل ارجع الكتب وجهي. هاك انت كتابك، انت كتابك. يلا. هي خلصت؟ ايش شكو؟ بس احنا الرقم 10 مرات. ايه عيني، مو دا اقول لك استخبارات؟ طب تعال.